اليوم اعزائي المشاهدين مقلبنا ويا باسم البغدادي. وباسم البغدادي يا ما سوى مقالب. دق التليفون، خلينا نشوف. الو. حبيبي استاذ باسم، السلام عليكم. انا بكره، شلونك؟ شلونك يا حبيبي؟ شلون اخبارك؟ ايش صاير؟ تفضل اخي. عاش من سمع صوتك. بس احكي ويا بالسيطره، لحظه. ايه حبيبي. أشكرك. إيه حبيبي. الو. شلونك حبيبي استاذ باسم؟ شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ مشتاق لك والله، اخبارك، امورك؟ الله يوفقك، العائلة شلونك؟ كرار شلونك؟ الله يعزك يا حبيبي. شو يطول. ماكو؟ ذاك يوم اتصلت عليك، عندي برنامج اريد استضيفك فيه. والله كنت مشغول، تعرف الدنيا شوية راد لها ركضه يا استاذ باسم. الله يساعدك، اي الله والله. يساعدك. حبيبي انت، اقول لك استاذ باسم، انا عندي موضوع مهم جدا. شلون يعني؟ عندي موضوع مهم جدا ويخصك. بخدمتك، انا بخدمتك. بس انا رصيد وفلوس. لا لا لا، كل لك فلوس ان شاء الله. امرني ان شاء الله ابو كرار. اخويا حبيبي، اني اريد الله يحفظك. اني رايدك بخطوبه. شنو؟ رايدك بخطوبه. رجل معذرة، انا بطلت العزف صار لي 5 سنوات ابو كرار. يابا، مو جايبك مطرب اني. لا. انا اريدك تروح وياي تخطب لي مرة. اليك؟ اي الي، صغيرون انا شنو؟ لا تشاقه. لا وروح ابوك، بالله العظيم. قاعد تكرر؟ والله بالقران، اقول لك اريدك تجي وياي تروح تخطب لي بنيه. مو مكرر، مو مكرر. هسه اريده بالسر، ما حد يدري، لا مكرر تدري ولا ولدي يدرون ولا اي واحد يدري، يعني بس انت. بايق؟ مو بايق، بس تعرف صعبة مثل حالي انا اروح اخطب وبعدين تعرف، بس بعدين نعلنها ورا ما تصير واقع حال نعلنها. ابو كرار، حلال محمد حلال الى يوم الدين، وحرام محمد حرام الى يوم الدين. امنت بالله، امنت بالله، امنت بالله، بس انا شوية يعني عندي ظرف خاص ما اريد اعلن عنه هسه، وبعدين يلا اعلنها. وش وقت، شو وقت رايدني؟ والله رايدك باكر بعد اخوك. باكر الساعة ليش؟ والله الساعة 3، فوق 3 شوية، جوا 3. اي، يعني معناها من نطلع من الدوام. وين ملعب الشعب؟ توقف لي يم ملعب الشعب وانا اجي عليك، اكو فرع يم ملعب الشعب هاي من تعبر من شو اسمه. تؤمرني، تؤمرني ابو كرار. حبيبي حبيبي. تدلل. انا ممنون، ممنون قلبي، بالسلامة ان شاء الله. الله. مع السلامة اخوي، الله، مع السلامة. عن باسم، بس لا ما تعبر عليه، هذا شاطر. جاي ادق عليك يا يا الله يا اخوي، السلام عليكم. هذا شلونك حبيبي؟ شلونك زين؟ العائلة شلونها؟ شو أخبارك؟ شلونكم زينين؟ مو احسن دبيت أخبارك؟ سيارتي نام زيوني يا صديق علاوي؟ والله احسن خطوة سويتها. إيه، إيه، قريبة أحسن عليك، خطوة. قريبة إيه، عليك. قريبة عليك. أحسنت. احوالك، امورك، عافيتك، العائلة شلونها؟ يم الله، انت شلونك؟ والله يا اخوي اني محتاجك بموضوع مهم، انا سبق وان حكيت لك يا إياه اخي بالتلفون. شنو على اي اساس مسوي سريات يا ولا شنو؟ اخوي سر، تعرف يعني احنا ناس يعني فنانين ومعروفين وهاي العالم خاف، ولا هو هذا امر الله. لا لا، احسنت. انسان مو مسلم. احسنت، بس انا يعني القصد من هذا كله انه انا ما اريد حتى عائلتي يدرون وولدي يدرون، فالبنيه تحبني واحبها، صار انا وياها علاقة. احتكاك ويا عائلتك. إيه، صار بس لي كرار مرات. الله يسلمك، صار علاقة انا وياها شهر، يعني شهر وشوية تقريبا، والبنية بعد اني حقيقة جربتها. اعرف البنية. شهرين يعني؟ لا شهرين على يعني أساس شهرين. سالت عليها وعلى عائلتها. شكو بيها؟ وحقيقة يعني عرفت انه هي نيتها طيبة، حتى السيارة سجلتها باسمي، انت تدري انا ما كانت عندي سيارة. لازم زنقينه. يعني هي الله مفضل عليها، إيه. الله هي امها ميته. يعني أساس زواجك زواج مصلحة لو؟ لا واسف عليك، انا شو تقول يعني عندي هذا النفس انا؟ لا يعني إيه. مرات واحد مثلا ايه يشوف له بنت حلال تعينه على عيشته. لانه انا ما اقدر افتح بيتين، انت تعرف يعني. وصلنا؟ اي وصلنا تشوبي ولا بشختوبي. اقول لك اخوي، إيه. انا بعد ما اوصيك، هذا البيت شوفه شلونه؟ هذا بيته؟ هذا بيته. ما شاء الله. إيه، هذا ان شاء الله انا يومين هنا، 3 ايام هنا، 3 ايام يوم مكرر. شو تقول له مكرر باليوم؟ اقول لها عندي تصوير شيء صعبة. بين يوم ويوم تصوير؟ هو شو شنو اللي- بين يوم ويوم؟ فيلم الرسالة. وتطلب لهم يعني هالشغلة. أحكي؟ انا جايبك غير انت تحكي، لا انا احكي صدق صدق. والله ما مسوي باسم، بس راح أحكي. شفقة ذبها. والله كان قاعد بالديوان وشفقته. يلا بديوان ابي. يلا. هم مزيونين ومثقفين اكيد يعني. يلا يلا. يكون معنا شف. يلا بس تعال تعال. اي تعال تعال. اقول لك هذا بيتهم، عندك الجرس هم عندهم كاميرا فوق شافونا ذيك. شنو هذا السياسة يعني ما حد يقدر يطفره؟ يا ابا ناس الله مفضل عليهم. يا معلم. وبناهم. اجوا اجوا. هذا سرمد هذا. هذا سرمد. هذا سرمد. المدى. جينا مشاية نخطب علاية، هاو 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 ها، جينا مشاية نخطب عناية، حافظ وفاية، شوف الدراية، من غمزة هاية من هاية. من هاي ادرس وتعلم، ادرس وتعلم، واحلف لك ما غمزت عيني، بس هي الرادت تبليني وارقام الهاتف تنطيني. كلش نشوف بدنيانا يغدر باهله وخوانه، يحافظ وحلف مو انا، مو انا، مو انا اللي يغدر. الله بالخير، الله بالخير، الله بالخير والعافيه، الله بالخير، الله بالخير. هاتي، شلونكم عيني؟ يعزكم الله، الله بالخير. شلونك حبيبي؟ واستاذ باسم، تعرفون باسم البغدادي، يعني صديقي واخوي، وهو ملم، يعني فنان، يعني مسرحي وتلفزيوني ومقدم برامج وايضا موسيقي، يعني شخصية محترمه في الفن العراقي. الله يخليك. بس احنا اليوم ما جايين بصفتنا فنانين، جايين بصفتنا انسان. اول شيء افضل الاعمال الصلاة على محمد وال محمد. اللهم صل على قلت لك انا ما طالع خطوبه هاي اول مره، وتعرفون اللي تعرفون اللي يجمع، ما اعرف انه والد. طبعا ابو نور، ابو البنية، وخالها، خالها، عمها، اخوها، ابن عمها، صديق العائله، صديق العائله. شرفنا بك، شرفنا. طبعا صديقي. الشرف استاذ. شو خليتني نجيب اخوتي؟ مو انا قلت لك هي سريه، قلت لهم انا اريدها سرانيه. okay. ظل يشرب وايد. محرك وربي. لا هو هذا كابرس نحس اللي يحمي. تعرفون اللي يجمع راسين بالحلال شنو اجره وثوابه عند الله سبحانه وتعالى؟ قصر بالجنه. قصر بالجنة؟ لا اول قصر راح احصله اليوم انا. راسين بالحلال شنو راسين ماله؟ يا ابي الحاضر والغايب، ايش بيك؟ لا تخجلتني. انتم اكيد متفقين ويا استاذ حافظ. الحاضر والغايب يعني بيناتهم علاقة، مثل ما يقول واحد رايد الاخو. استاذ حافظ ندري بظروفه انه هو رجل متزوج، وقال انه هذا زواج يعني. هي هاي النقطة المهمة حجي. معينة. ابو من حجي؟ ابو نور. ابو نور، طبعا ست مرات قلت ابو نور وانسى. انت خايف؟ لا مو خايف، لا بالعكس، بس هاي المواقف لان باكر نتعاتب عليها. احسنت. اول شيء تعرفون الاستاذ حافظ متزوج وعنده اولاد ما شاء الله. صحيح. وما اعرف هي البنية موافقة ما موافقة انه هو متزوج. هي موافقة، بس قالت اتفقنا لها بالسر، بس تقول مطرخها بالسر. اي طبعا اكيد متفقين. خير ان شاء الله. توافقنا الراي هذا؟ لا هو ماكو شيء ينضم، حتى يسمعوني خوالها ترى ماكو شيء ينضم. صحيح. حشاكم انتم، هو مو كذب، هذا حلال، حبل الكذب مو طويل. صحيح. تمام لو لا؟ فبكل الاحوال لازم تنعرف، وهي حتى يصيرون قدام الامر الواقع. يعني مو كذب. هو مو حرام. لا مو شرعا ولا عيب. مراعين الظروف اللي هو يعني بها استاذ حافظ. انتم موافقين زين، متفقين على الحاضر على الغايب؟ والله الحاضر اتفقنا عليه 20 والغايب 30. 20 ورقة؟ 20 مليون. 20 مليون؟ اي نعم. انت فلوس؟ يا اخي بالله مصور وطعمك. يا ايش فيك انت؟ مرة بالنص، مرة بالنص. هي مو شروه. سويها 5.5 ب7.25. والله اهم شيء الانسجام والتفاهم. هي شكليات. انتم مشترين الرجال؟ والله احنا مشتريه، بس احنا تعرف هاي هذا وسخ الدنيا كله زايد. صحيح، بس يعني هذا راح يصير ابنك. اي صحيح، هو بس هذا الشيء راح ينكتب. زين اذا هو ما يقدر يدفع 20 مليون. انا موظف راتب 700. الف رحمه على والديك. موظف. مو 20 الا هو كبير مو عندنا. لا اذا الغايب 20 بها مجال، هذا الغايب تضمنون حق بيتكم. بس الحاضر المفروض تقول له جهز، اذا انت رايته وهي رايتك جهز وخذ. انت عندك غير راي يعني، انت خالف بالك فد رقم. انا مو مع احترامي لكل شيابنا من يقعدون بالخطبة نزل لفلان هالقد، نزل لفلان، هي مو بيع وشراء. صحيح. انت هاي بنتك اذا مشتري الرجال مو طبعا اذا مشتري الرجال مو مال 20 مليون. يا هسه احنا بس اذا تسمح لي عمي ابو نور ويسمحوا لي خوان نور وعمامها. انت رجل. لا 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 ما جرب. انا قلت لك هي سرانيه وانت يا اخوي. يا بقى راح اقول لهم انا جاي خطابه. ما يعني خل نور تجي ونتفاهم انا وياكم، وهي نتفق البنية شلون تجي ثانية. البنية قالت بيناتنا اكو استاذ، يعني ماكو سيد يعقد لكم على استاذ. اول مرة احنا نتفق على الحاضر والغايب وبعدين. اي نور شو له علاقة؟ مو نور قالت لي قبل لا تعلنون الحاضر والغايب انا لازم اسمع. بابا صيحة لاختك. صيحة بابا. يا ابا نستحي طب بنص، خل تبقى هيك على يا صف. ابن مصاص شو اهلها وخوالها وعمامها وابوها. انا غريب. عم ابو نور. ها انت صديقي، انت غير اخوي، العاد انا جايبك شنو يا استاذ؟ احنا متفقين. أنا أستحي. ان شاء الله. لا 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 تستحي. انا استحي والله. جيت تبقى عم ابو نور. ها خل تجي البنية، خل تجي البنية، خل تجي البنية. ماكو اختلاف ان شاء الله. السلام عليكم. اهلا وسهلا. شكرا شكرا شكرا. هذا وقع منك في شيء. شنو؟ ما ادري. لا لا بس دقيقة دقيقة، نشوف شنو. وقع اقول لك مني. وقع شنو؟ شنو؟ هذا الرسالة دي. استاذ. شوف بيناتنا حتى رسائل. طلع عمرك سبب. والله عندي الساعة 10. وقف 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 عمي، وقف ما عطوه. خير استاذ حافظ، شو القصة؟ ليش شيء الواقع؟ شو الموضوع؟ ليش الموضوع بس؟ حبيبي باسم، ما أبدلك بألف واحد، وأما خطوبة حافظ اعتبرها ملغية، واليوم أتصل بيك الساعة 10 بالليل ونتفق على أمورنا. شو اقرأ أبوها. أنا ما أعطيك بس إياها. رخصتك. أنا صاحب حق، ما أعطيك ورقة. اقرأ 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 عمها. شو الموضوع يا حافظ؟ اقرأ الموضوع وما بيه يا أستاذ باسم. أنا نقلتك تخطب لي مرة، ويبدو عندك علم. ما أعطيك إياها. والله خلينا نشوف شنو. ما أعطيك إياها. خلينا نشوف استاذ. اقعد بلا زحمة عليك. ما تشوفها أبوها وعمها. شفناها عمي شفناها. هاي الورقة، هاي الورقة اقراها زين من يمك. منين هاي؟ منين جايتها؟ حطتك اياها هي. من أنا هي؟ أعطيك إياها. من هي؟ خطيبتك؟ صحة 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 صحة. انت مقتنع بهالحكي؟ حجي؟ بس من رخصتك. هسه خلينا نسمع البنية. اسمع. مع الأسف عليك باسم. بيك حافظ؟ مع الأسف عليك باسم. شنو مع الاسف عليك؟ تعال خالد تعال. تعال تعال بابا، أني صار لي شهر، أكثر من شهر عندي علاقة بيك، والعلاقة اجيت أخطبك من الباب، مو من الشباك. اي صحيح. زين هاي الورقة شنو؟ الورقة شمرتها الباسم، وعلاقة قديمة انا. شنو؟ لا ده انا جايبتني راس حاجة. اذا تعندك علاقة ليش ما قلت لي؟ توقف توقف توقف، لا تصيح، توقف لا تصيح من العالم. انت البارحة بالليل مو قلت لي خبري قولي له لا يجي؟ تحكي وياك تحكي وياك. لا وياك دا احكي. انت البارحة بالليل مو قلت لي خبري قولي له لا يجي؟ شبيك باسم؟ بابا انت تصدقين تعرفيني اعرفك اني. شنو تعرفيني اعرفك؟ يا ابو القران ما اعرفك. ليش تحلف القرآن؟ يعني عندك علاقة بيه؟ انت علاقة بي. والبارحه متصلة بيه؟ ليش ما قلت لي حتى ما اجي اخطبك؟ خابرتك. نزل ايدك. يا ابا يصير عندك ضغط. نزل ايدك، نزل ايدك باسم. بابا انا صديقك صيح عليه. اوف هاي صدقتي ايش باسم؟ بابا قعدت شفت وقف باسم وقف. عليك اتصال بيناتكم. اسكت انت، لا حد يحكي، انا صاحب حق، لا حد يحكي. بابا اوقف. شلون؟ راح يطلقون مصطفى على مودي. وانا همين ما اريدك انت ولا اهلك. وباسم انا اللي حسبه، وهاي السيارة طلعت لي اياها. الزمي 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 هذا السويتش، امشي امشي. باسم اللي حسبه وياك. باسم تدخل، نزل ايدك باسم، نزل ايدك باسم، باسم باسم انا ما انظلم باسم، تظلمني باسم. انا رايح. البنية ما اريدها، البنية ما اريدها، واللي حسبه وياكم كلكم، وانت باسم. اذا تاخذ انت مو رجال. طبعا اذا تاخذ انت مو رجال. ايه طبعا ما اخذها من هذا السبب. لا تقول لي شكو تتزوج ومكرر وين وشلون راح تقعد ناصب علي التماثيل. طب غرض الرجال، طب غرض باسم. خليتي باسم على سبعة. راح انت، راح باسم، باسم انا طالع، انا طالع باسم. انا صديقك وجابك انا. خليتي باسم، شنو قلت؟ خليتي باسم، باسم انا طالع، واللي حسبه وياك، اللي حسبه وياك. امشي امشي. تحبوني علاقة انا وياك صار ايش قد؟ هاي الورقة تورط فيها، هاي الورقة تورط فيها باسم. باسم بالحكي ويا لا تغش ولد، بس يلا قدرت له، كنت خايف من عندي. انتم زلم. حسن خبر.